Part 2 من سفيرتي مع جوج ديال الاطفال. هنا كانت المحطة ديالنا الاولى اللي هي تركي. هنا خليناها فاش وصلنا لتركي، وقلت لكم بان ال booking اللي مبوكين خوا بينا. Normalement هما دايرين check-in مع الجوج، مشينا عندهم مع الجوج، قال لك ما تسنى واحد ساعة ونص اخرى وشوف تشوف، وما كاين حتى واحد في الاستقبال، ما واحد الروينه. ما ننصحكمش تستعملوا Booking بالنسبة لتركي، كيكونوا كذابين في التصاور، كيكونوا كذابين. المهم هاد لوطيل رجعنا قلبنا واحد التكرفيصه اخرى، لقينا بعد هاد لوطيل كان زوين ونقي، الغرفة ديالو زوينة واسعه. المهم كما كتشوفوا جبنا بزاف وكنا عيانين، حنا باغيين غير ندوشو ونرتاحو شوية. فصافي من لقينا هاد لوطيل قلنا الحمد لله، دوشنا وارتاحينا وبدلت عليا دغيا، درت عليا هاد الكسيوه هكا لبستها باش نخرج ندور، حيت عندي غير هاد النهار في تركي، و déjà ضاع ليا بزاف الوقت في المطار، ضاع ليا بزاف الوقت فاش تخوى بينا Booking. المهم كان فينا نموت الجوع، خرجنا، ما يمكنش تجوا لتركيا بلا ما تاخذوا عيران مع شاورما. صافي خدينا الوجبة ديالنا، وصراحة بقوة ما كنا عيانين ما قديناش ناكلو كاع. وصافي مشينا نضربوا شوية شوية دويره هكا في الميدان ديال تقسيم، حيت هو اللي قدرنا نكونوا فيه، ما بقاش لينا بزاف الوقت، déjà هذه كانت العشيه. فضربت شي تصويرات مع البنيتات تنحطهم لكم في انستغرام. ومن بعد مشيت خدينا قهوة من غلوريا جينز ديال تركي، كتعجبني القهوة ديالهم. ومشيت ضربت ضريبة عند حافظ مصطفى، صراحة كنشهي ناكل باكلافا، ولكن راه ما نكذبش عليكم كنت عيانه بزاف لدرجة حتى حاجة ما بغات تدوز ليا. فدزت غير داك السوق ديالهم، خديت هاد الشيز كيك بانت ليا صافي، وجيت كيت كليتها وتقريبا مباشرة من بعدها نعس. صافي راه كنا عيانين بزاف، vraiment عيينا، وكانوا بزاف ديال الحوايج اللي ماشي في الحسبان اللي خلى النهار ديالنا يعني داز قصير. وهنايا لقطات من النهار اللي غيكون لغد ليه، حيتاش مازال غادي نكملوا الرحلة ديالنا. فنتلاقاو في ال part 3 باش نوريكم فين كنا غاديين، ما كانت مازال تبعنا الطريق.